طفل عراقي شاف هذا الفيديو. بدي اجرب الترند هذا. شو هذا؟ حصر ابوه بالسوق الا تشتري لي لعابات واجرب هذا الفيديو. وك بابا ما يصير ابد الا تشتري لي. يا والله عليك، لك بابا ما يصير، خرب خرب ابليسك. لا والله يصير. ابوه دمه فار، كان يقول له جيبه بيش دني ب25,000. نحول ابوه، قام يشوف اربعة وهو منا قال له اعطيني اياهن، ما يقدر يرجعهن. انطق والله هذا ابو ما عنده صرف، طا 50. قال له هاك عمي. قال له هذا دور خردة، قال له ما عنده خردة دخيل محمد. هذا الجاهل ايش قال له لابوه؟ قال له يابا خذ اثنين لاخوي همين لعابات حتى اخوي هم يجرب هاي التجربة. قال له جاب اسكت. المهم اخذ بس اخوه، اخذ لعابات وراح للبيت. شوف ايش سوى.